هلو everyone. اليوم بدنا نعمل قطايف فيك بكل الانواع، قشطه بجوز او بجبنه، فيكم تعملوها مقليه او نيه، فخلينا نبلش. أول شي تنعمل القشطة منزيد لترين حليب بطنجرة ومنتركن يغلوا على نار وسط ونحن عم نخلط كتير منيح. وبعدين بس يبلش يغلي الحليب منزيد فنجان خل أبيض أو حيلا نوع خل، ومنزيد الخل شوي شوي نحن عم نخلط، وبس تشوفوا تكتلات وقفوا تزيدوا خل. وانا زدت فنجانين، فانتو زيدوا شوي شوي لحديت ما يصير عندكن تكتلات، وهالتكتلات اسمن قريشة. ومن بعد ما عملوا تكتلات منغطي عليهم ومنطفي عن النار ومنتركن يرتاحوا لمدة 15 أو 10 دقايق، وهيك منكون عملنا القريشة. وهلأ منصفيهم كتير منيح لحتى ينشفوا، ومنخلطن منيح لحتى ينشفوا أسرع. وهلأ بالطنجرة منزيد 500 مليلتر حليب يعني نص لتر، و3 ملاعق كبار نشا، ومنخلطن كتير منيح. بعدين منحطن على نار وسط ومنضل عم نخلط لحتى يسمك الخليط. وبس يسمك الخليط منزيد القريشة اللي نشفناها من شوي ومنخلطن كتير منيح. وبعدين منطفي النار عنن ومنحطن ببول ومنتركن يسقعوا برات البراد شوي، بعدين نرجع منحطن بالبراد لحتى يسقعوا على الآخر. وهلأ لنعمل القطر منزيد 500 جرام سكر مع 250 مليلتر مي، ومنخلطن على الخفيف وبيرجع منحطن على نار خفيفة ومنتركن لحتى يغلوا ويدوب السكر، ومنخلطن كل شوي لحتى نتأكد انه ما في سكر ملزق بكعب الطنجرة. ومن بعد ما داب السكر منزيد شرحة حامض ومنسكرن لمدة دقيقتين، وبعد دقيقتين منشيل الغطا بسرعة لحتى ما ينزل مي تبع البخار بالقطر، ومنشيل شرحة الحامض كمان. وهلأ منزيد ملعقتين صغار ما زهر ومنطفي النار عنن ومنخلطن كتير منيح، وهيك صار عنا قطر مثل اللي بيعملوهن بالمحلات. وهلأ منحطه ببال ومنتركه يسقع برات البراد. وهلأ تنعمل حشوة الجوز منزيد زبدية جوز بمكسر ومنخلطن شوي شوي. ما بدنا ياهن يصيروا بودر، بس بدنا انه يصيروا مثل حبوب. وهلأ منحطن ببال ومنزيد عليهم نص ملعقة صغيرة قرفة، ملعقة صغيرة عسل أو فيكن تحطوا سكر كمان، وملعقة صغيرة سمنة، ومنخلطن كتير منيح. وهلأ للعجينة بدنا نزيد 500 جرام طحين ببول، ومنزيد عليهم ملعقة صغيرة سكر، وملعقة صغيرة خميرة، ملعقة صغيرة فانيلا شوجر، ونص ملعقة صغيرة بيكنج صودا، ورشة ملح، ومنخلطن كتير منيح.
وهلأ منزيد 750 مليلتر مي، بس شوي شوي منزيدن نحن وعم نخلط. وهلأ منصفي الخلطة لحتى نتأكد انه ما في ولا حبة طحين، واخلطوا انتو عم بتصفون لحتى يتصفوا اسرع. وليكو كيف صار الخليط ناعم هيك لازم يكون. وهلأ غطوه بنتركه يرتاح لنص ساعة. وهلأ منحط مقلاية على نار وسط ومنتركها تحمى، وبيرجع منزيد الخلطة. فيكن تزيدوا قد ما بدكن يعني حسب الحجم اللي بدكن اياه، بس انا زدت اقل شوي من ربع كوب، وهيك بيطلع الحجم وسط. وليكو كيف صار لونها ذهبية من ورا، بس اذا بتحموا كتير النار ما رح تطلع ذهبية، رح تحترق وما تزبط. وهون سرعتلكن لحتى تشوفوا كيف عم تعمل بابلز بالنص، عم تعمل اكتر بابلز من على الجوانب. ليكو ما احلاها وطرية كتير. وقبل ما تبلشوا تحشوا القطايف لازم يكون كل شي مسقع. وهلأ تتبلشوا بتحطوا جوز بالعجينة وبتلفوها، بتسكروها من كل الميلات، وبتشيلوا منها اذا حطيتوا كتير، وبتكبسوها من كل الميلات كتير منيح لحتى تلزق. وهلأ لنعمل القشطة منسكرها من ميلة ومنحط القشطة من تاني ميلة. وفيكن تعملوا القشطة مسكرة إذا بدكن تقلوها. وهلأ للقلي منحط لتر زيت بطنجرة ومنحط ملعقة كبيرة سمنة ومنتركن يحموا، وبيرجع منزيد القطايف اللي سكرناهن اللي بدنا نقليهم يعني، ومنتركن يقلوا لشي دقيقة أو دقيقتين. ومن بعد ما تحمروا منيح منشيلن عن الزيت ومنصفيهم كتير منيح، ودغري منحطن بالقطر لحتى يلزق القطر عليهم. وهيك صاروا. زيدوا عليهم القطر وصحتين. كتير طيبة. إذا حبيت هالريسبي ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وفعلوا الجرس، ونشوفكم المرة الجاية. باي. هلا روحوا اعملوا سبسكرايب اذا مش عاملين سبسكرايب، بدنا نوصل لل100 سبسكرايبرز بليز.